يعني عرفتو السنوات ديال الجفاف، يعني كنا في ديسمبر ما غاديش يكون الماء في الدار البيضاء وما يكونش في الرباط في ديسمبر، وكان احنا 8 شهور قبل ولا 10 شهور كيفاش غادي نديرو باش هذاك الماء اللي شايط في الحوض ديال سبو نجيبوه للرباط باش يوصل للدار البيضاء، c'est le même. شكون اللي غادي يصايب لنا هذه الخدمة؟ ودرنا la consultation وعيطنا للشركات، وجاونا الشركات المغربية، وفي الآخر قالنا حتى واحد فينا ما يقدر يكمل لكم هاذ المشروع بوحدو في هاذ الوقت، لأنه ما يمكناش. تجمعوا ب4، بدات la négociation. La négociation السيد النائب المحترم، كانت فيها خلية، كانت une cellule اللي خدامة فيها وزير الماء، فيها وزير الداخلية، فيها وزير اسميتو الفلاحة، وكذلك l'ONE، وكانوا كيجتمعوا والمالية، ووزارة المالية، وكانوا كيجتمعوا وينوغوسيو ويرجعوا عندنا ل COPEL ونقول لهم عاودوا ثاني شوفوا، عاودوا هبطوا، بقينا كنيغوسيو حتى وصلنا للثمن اللي وصلنا ليه. دابا كتعذبونا كاع، أنت جابت لنا هاذ الشي، كنتي كاع كنتو أخويا تديرو الماء في وقتو كاع ما يكون عندنا هاذ المشاكل، ما نديرو لا هذا لا والو. دابا حتى الأخطاء ديالهم.